السلام عليكم الإخوان الأخوات، مرحبا بكم. هذا الفيديو هذا درتو على حسب هاد الهندية هذه، أول مرة نجيبها أنا. واش نتوما عمركم كليتو بحال هاد الهندية ولا لا؟ هذه هندية حمراء. كتبوا لي في ال commentaire عافاكم، قولوا لي واش عمركم كليتو بحال هاد الهندية ولا لا. دايرة بحال الشكل ديال البربه، سبحان الله العظيم. كنا ناكلوها صفراء، دابا حنا ناكلوها حمراء، سبحان الله مبدل الاحوال. هانتوما تشوفوا كي دايرة، بحال الشكل ديال البربه. شوفي يديها كي دايرين، كتلقى زعما بحال الدم، يعني في شكال، وحلوه واعرة صراحة. نتوما تشوفوا كي دايرة. يلا الاخوان ما تنساوناش، كنت كنشوفها غير عند الشينوا، عند تشينوس ساعة وجلست هنا موجودة. هذه راه هندية، سبحان الله دايرة بحال البربة. نتوما تشوفو كي دايرة، فيها واحد المذاق عجيب. هاي فيها واحد المذاق عجيب. نتوما تشوفو هندية واعرة صراحة. هانتوما تشوفو كي دايرة. يلا بالصحة والراحة.